طب ما صح، قبل ما اروح ما اتصل بالولية دي احسن تكون عايزة حاجة. الو ايه ده، انت بترد ليه يا حيوان؟ انت فين امك؟ اساليها كده لو عايزه حاجه اجيبها لكم قبل ما اروح. حاضر يا بابا اشوفها اهو. يا ماما بابا بيقول لك عايزه حاجه اجيبها لك. لا مش عاوزه حاجه، وقولي له يجي بسرعه يلا عشان الاكل خلاص خلص. ماشي يا ماما ماشي. يعني ايه مش عاوزه حاجه؟ لازم تبقى عايزه. ده ايه ده؟ ايه يا بابا؟ بص يا بابا بتقول لك ايه، هات 5 اندومي معاك وانت جاي عشان لسه الغدا هيتعمل. تصبيره يعني. اندومي؟ وامك انت متاكده؟ اه هي اللي بتقول. وبتقول لك كمان هات 2 كيلو موز و2 كيلو تفاح و3 كيلو مانجا. ايوه صح. بقول لك ايه، قول له خليه يجيب شيبسي وايس كريم عشان السهره وكده. ماشي ماشي. اه بص يا بابا. ماشي يا ماما. وبتقول لك كمان هات 3 كيلو شيبسي من اللي هو الحجم العائلي، وهات معاك بيبسي وشوكولاته. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه اللي انت متاكده ان امك اللي عاوزه الكلام ده؟ اه يا بابا هي اللي بتقول. اعمل ايه؟ ايه حاضر يا ماما. شوف عشان انت مطول معايا اهو عمال تزود اهو. وبتقول لك بقى هات 3 كروت شحن اللي هو الكارت ب 11 جنيه ده عارفه؟ وهات نسكافيه. نسكافيه ايه وبتاع ايه؟ انت بنت امك اللي بتقول لك الكلام ده؟ الله وانا ما انا يا بابا، هي اللي بتقول لك، انا بقول لك اللي هي بتقول عليه. اه طب قولي لامك انت طالق. ايه ده؟ ده قفل. قفل ليه ده؟ ده كان لسه في شويه حاجات كمان كنت عايز اقول له عليها. ايه هو بقى؟